بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سبحان الله ما شاء الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله. سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا مرحبا. سبحان الله. وكفى بالله حسيبا. سبحان وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. مرحبا. وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله ما شاء الله.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا سبحان الله. ما شاء الله. الله أكبر. يا رسول الله. يا رسول الله. زنداباد. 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 لا لا هادري. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا سبحان الله. ما شاء الله. وسبحوه بكرة وأصيلا وسبحوه بكرة وأصيلا سبحان الله. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام سبحان الله. ما شاء الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام سبحان الله. ما شاء الله. مرحبا. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد